صباح الخير. تحدثنا سابقا أن الأحلام التي من الله تتميز بأن ألوانها واضحة ومشرقة، وسنتحدث اليوم عن النوع الرابع من الأحلام التي من الله، وهي أحلام المستقبل، وأيضا سنتحدث عن الحاسة السادسة. ما هي أحلام المستقبل؟ أحلام المستقبل هي الأحلام التي يرى فيها الشخص شيئا سيحصل في المستقبل قبل أن يحدث، وبعد فترة من الزمان يتحقق الحلم، وقد يتحقق في اليوم التالي. فمثلا، لي صديق حلم بأنه مشى في شوارع مدينة البتراء الأثرية حتى وصل إلى نبع مياه في جبل، وفي اليوم التالي أشعل التلفاز فرأى شخصا يمشي بشوارع البتراء حتى وصل إلى نبع مياه في جبل. مثال آخر: حلمت أنا مرة أني مارست رياضة الحديد في الجيم، وبعد 6 أشهر من هذا الحدث دخلت الجيم، مارست هذه الرياضة، وأنا كنت قد نسيت هذا الحلم، لكنني تذكرت الحلم عندما كنت ألعب الحديد في الجيم. مثال آخر مثلا: أن ترى نفسك أو تري نفسك تحضرين عرسا لزميل لك أو لا لزميلة لك، وبعد يومين تدعين أو تدعى أنت إلى هذا العرس، وتكتشف أن القاعة هي نفسها التي رأيتها أو رأيتيها في الحلم. وأحلام المستقبل قد تكون رمزية وقد تكون واقعية. متى تكون رمزية؟ في مثالنا السابق، في مثال العرس، قد تكون رمزية عندما يرى الشخص رمزا لقاعة عرس، مثلا يرى زينة عرس، أو قد يكون نفسه في قاعة العرس، في قاعة عرس حقيقية، وهنا يكون الحلم غير رمزي، يكون الحلم واقعي. وقد نتساءل أو تتساءلين: لماذا أحلام المستقبل؟ الجواب ببساطة: لأن الله يحب البشرية ويعطيهم أحلاما ستحدث حتى يؤمنوا به، ويعرف أنه موجود ويهتم بهم، وأيضا حتى يبتدئوا يأخذوا أحلامهم بجدية ويبحثوا عن معنى الرسائل التي تصلهم في الأحلام. والآن سأتحدث عن الحاسة السادسة. ما هي الحاسة السادسة وما علاقتها بأحلام المستقبل؟ في بعض الأحيان نحلم أحلاما مستقبلية، ولكننا لا نكتبها عندما نصحو من الحلم كما قلت لكم سابقا. فمن المهم جدا أن يكتب الإنسان الحلم أول أن ما يصحو منه حتى لا ينساه. وفي هذه الحالة عندما لم يكتب هذا الشخص الحلم فنسيه، ويذهب ثاني يوم هذا الشخص إلى المكان الذي حلم به ونسيه، فتشتغل ذاكرته الروحية أو ما حفره الله في روحه في المنام أو في الحلم عندما كان نائما، ويظن أنه كان في هذا المكان من قبل، وكل ما في الموضوع أنه رأى هذا المكان من قبل وتذكره في حلم، ونسي الحلم وتذكره عندما ذهب إلى المكان. وأحيانا يكون سبب الحاسة السادسة أن يكون هناك فينا شياطين أو أرواح شريرة، وهذه الشياطين كانت في أشخاص قبلنا وماتوا. فمثلا جد هذا الشخص كان مثلا مدمنا للكحول مثلا ومات، وشياطين الكحول دخلت في حفيده الذي أدمن الكحول أيضا. فهذه الشياطين تعطي إحساسات للشخص أو تعطيه ذاكرة لأمور كانت لهؤلاء الأشخاص، لجده مثلا في هذه الحالة، فيظن أنها حلم أو أنها حصلت معه في الماضي. وفي هذه الحالة علينا أن ندعو الله أن يحررنا من هذه الشياطين ببساطة. وشكرا لكم.